بسم الله الرحمن الرحيم. في الدرس السابق كان مجرد بس نبذة عامة عن الصوتيات وازاي نقدر ان احنا ندمجهم مع بعض ونعمل ميكسر ما بينهم ونحدد مستويات الصوت، ولكن احنا هنتكلم النهاردة او هنتعرف على بعض المؤثرات الصوتية. طبعا ادوبي بريمير فيه مكتبة كبيرة جدا او مكاتب من المؤثرات الصوتية، وعشان يتشرحوا كلهم برضو محتاجين وقت طويل جدا. فانا بس مجرد ان انا هاخد بس بعض المؤثرات وهوريك تأثيرها وكيفية التعامل معاها، وده هيفتح لك مجال ان انت تجرب مع نفسك، وده دايما اللي انا بنصح بيه. فزي مثلا المؤثر بتاع تعدد الاصوات، او مثلا المؤثر بتاع الصدى، الحاجات دي كلها. طيب خلينا طبعا نعرف الاول نوصل ازاي للمؤثرات دي. هتلاقيها في نافذة افكتس تحت اوديو افكت، وبعد او اوديو افكتس، وبعد كده بتلاقي العديد من المؤثرات. ده كالطبيعي يعني. خلينا نجرب اول مثلا افكت اللي هو الكورس، او اللي هو مهمته انه بيعدد الصوتيات. فبنسحبه وبنلقيه على آه، الصوت ايا كان، سواء بتاع فيديو او حتى ولو كان تراك صوتي منفصل مع حاله كده. وبعد كده بنلاقي انه فعلا اتضاف كالعادة تحت بند اوديو افكتس. يعني اوديو افكتس هنلاقي ان فيه كورس فعلا، ونلاقي ان فيه الكاستم سيت اب. بنضغط على الايديت، وبعد كده بتفتح لنا بعض الاعدادات. ففي حاجات بريسيتس موجودة اوريدي، يعني تظبيطات جاهزة ممكن ان احنا نستخدمها، وممكن ان احنا كمان نعدل عليها. تعالى مثلا نستخدم الهيفي، او قبل كده انا هسمعك الصوت العادي والصوت بعد الافكت. دلوقتي انا طبعا لما بدوس على الاف اكس دي او بشطبها كده، معناها ان الافكت مش عايز مفعل. يخرج منها فيرجع يلاقيك ان انت بتشتكي بقى من العيال ومن طيب تعالى بقى نشغل نفعله كده البيت والايجار والفلوس والمادة. فانت كده يعتبر صنفتي نفسك اهو. ان انت كمان زيك زي الشغل او زي الدايرة اللي هو اصلا مطحون فيها طول اليوم. طب هو عايز ياخد اجازة يعمل ايه؟ يروح واخد بعضه بقى ايه وعايش الخيال مع نفسه، مع اصحابه بقى، يقعد مع نفسه مع حاله. طبعا اتمنى ان انت تكون يعني نوعا ما سامع. يفضل ان انت طبعا الدرس ده تكون سامعه بالسماعات بتاعه الهيدفون عشان تسمع اكتر يعني المؤثر ده. طيب تعالى نشوف مثلا حاجة اخرى زي مثلا تحت obsolete audio effects. الفولدر ده فيه حاجات برضو حلوة كتير جدا، زي مثلا reverb. تعالى كده نجربه. لكن طبعا لان انت اهو، بتنتظري ان هو يرجع من الشغل. نلاحظ ان اصبح فيه صوت صدى وكأنه جوه قاعة او جوه حاجة. ولما بنيجي عند البريسيتس بنلاقي ان يقولك ايه في كمان تظبيطات يعني تعال نجرب ومن بعضها. دايرة الحاجات دي كلها، وهو ده مش قوي. تعال عند اللارج. عايز يخرج منها فيرجع يلاقيك ان انت بتشتكي بقى من العيال ومن البيت وطبعا تقدر ان انت زي ما انا قلت لك تتحكم في والايجار النسب. والفلوس والمادة. فانت كده يعتبر صنفتي نفسك ان انت كمان زيك زي الشغل او زي الدايرة اللي هو اصلا مطحون فيها طول اليوم. طب هو عايز ياخد اجازة يعمل ايه؟ يروح واخد بعضه بقى. طيب وهكذا. ده استوديو ريفيرب اللي انا كنت شغال عليه. في ايه تاني؟ في عندك طبعا هنتكلم عن الاوكلايزر وتنقية الصوت دي في درس منفصل، بس انا مجرد ان انا بوريك ان في يعني كميات مهولة من الافكتس. تعال نجرب مثلا هذا الافكت. بقى ايه وعايش الخيال مع نفسه. ده اوكلايزر. ده اوكلايزر بحيث ان انت تظبط الصوت او جودة الصوت، وده انا هخليه فيما بعد. على فكرة انا مش مجهز، انا بمشي كده عشوائي بس لمجرد حلو. ده اللي هو بيتش يا جماعة بالبي التقيلة عشان محدش يفهمني غلط. ده ان انت تقدر ان انت تتحكم في طبقة الصوت.
يعني مثلا custom setup أو ده مع أصحابه بقى، الصوت طبيعي، لكن أنت ممكن تعلي شوية التون يقعد مع نفسه مع حاله، يبتدي كده كده يرسم جواه كده الامرأة اللي كان يتمناها، أو يا حبيبي. اللي كان يتمنى إن أنت تكوني زيها. نعم. دي كلها وهو عايز يخرج منها، فيرجع قلب اهو بوجي وطمطم، ولا قلب مش عارف ايه. وفي برضه حاجات تانية، تظبيطات جاهزة. ده كده في سموم، فيلم سموم. يعني انت ممكن تقلل طبعا والعيال والبيت والإيجار والفلوس والمادة، فأنت كده يعتبر صنفتي نفسك إن أنت كمان زيك زي الشغل. اهو مثلا ده برضه على فكرة ممكن تحل بالفلتر ده المشكلة بتاعة الصوت لو في حالة التسريع. يعني انت مسرع ولقيت ان الصوت كده باظ منك خالص، بتقدر ان انت تتحكم في الموضوع ده. انا مش عارف، انا نوهت قبل كده ان يا جماعة الكلام اللي بيحصل ده كان برنامج اسمه دماغ راجل، تقدروا تشوفوه على قناة رامي الجنزوري. آم، برنامج موجه للنساء، يعني ان هم ازاي يتعاملوا معانا احنا الغلابة، الرجالة الغلابة يعني علينا والله، طلع عينينا. على اي حال، عموما تقدر ان انت زي ما انا بوصي، الواجب بتاعك ان انت تجرب بعض الافكتات دي، وتحاول ان انت تلعب معاها وتلعب في السيتنجز بتاعتها وتشوف تأثيرها بيكون ازاي. ان شاء الله الدرس الجاي عشان هيكون مهم، ان انا هعرفك ازاي تعمل انك تشيل الهواء. وفي درس كمان هنتكلم عن الاوكلايزر وازاي نعمل تظبيط لجودة الصوت. بشكركم جدا على المشاهدة، والسلام عليكم.